بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ متتبعي قناة التهيئ الجهوي للغة الفرنسية، مرحبا بكم على القناة ديالكم. ابتداء من اليوم إن شاء الله غنبداو سلسلة جديدة خاصة بالإكسبرسيون إكريت، واللي من خلالها غنحاولوا نتطرقوا لعدة مواضيع اللي كتنتمي للكتاب ولا اللي عندها علاقة بالكتاب ديال أونتيغون. الموضوع ديالنا ديال اليوم هو contre la peine de mort. دونك هاد السلسله هادي غنحاول نحط فيها فيديو واحد كل اسبوع من هنا النهار ديال الامتحان ان شاء الله، غادي يكون في اخر الاسبوع، فترقبوا الفيديوهات القادمه. نبداو الفيديو ديال اليوم على بركه الله. لو سوجي اللي غنخدموا عليه كما شفنا في التقديم هو لو سوجي ديال كونتر لا بين دو مور. دونك لو سوجي ولا نص الموضوع اللي كان طاح في الامتحان هو كالتالي: دون لي ليفر دو بروغرام، يعني في الكتب اللي عندنا مقرره هذا العام هذا، دو نو هيرو اون تيتي كونداني على بين كابيتال، يعني جوج من الابطال ديالنا تحكم عليهم بالاعدام. اونتيغون اي اونتيري فيفونت، دونك يعني اونتيغون دفنت حيه، et le condamné, donc le condamné ديال le livre Le dernier jour d'un condamné de Victor Hugo, est exécuté devant la foule، يعني تم الإعدام ديالو أمام الملأ ولا أمام الجو. À votre avis, la peine de mort est-elle une punition juste ou non؟ يعني في الرأي الخاص ديالك واش كتعتبر بأن la peine de mort ولا la peine capitale ولا l'exécution واش هي عقوبة اللي عادلة أم لا؟ دونك في هاد لو سوجي هذا غادي نقولوا ولا في وجهة النظر ديالنا غادي نقولوا بأنها عقوبة غير عادلة، وهو الرأي إلا بغينا نقولوا الأكثر صوابا. حتى إلا بغيتي تقول أنها عقوبة عادلة وي سي كوريكت، مي خصك بيان سور تدافع على وجهة النظر ديالك. دونك كما سبق لي وشرحت في الفيديوهات السابقة الخاصة بالإكسبرسيون إكريت، كنخدموا دائما بلو بلون سامبل. علاش؟ الامتحان ما كيفرضش علينا الطريقة ديال الكتابة ديالنا. علاش حنا نختاروا طريقة اللي هي صعيبة في حين أن كاينه طريقة اللي هي سهلة واللي بها غنتمكنوا اننا نربحوا نقاطات فاسيلمون بلا ما نتعذبوا وبلا ما نضيعوا الوقت. الوغ باش نبداو لانتروداكسيون ديالنا، كما سبق لي وشرحت في الدرس ديال لانتروداكسيون اكريت في لو بلون سامبل، لانتروداكسيون ديالي كيخص يكونوا فيها ثلاثه ديال لي زيليمون اساسيين. دونك ليليمون الاول دائما هو لا ديفينيسيون دو سوجي، كنحاول نعطي واحد التعريف مبسط ديال لا بروبليماتيك اللي عندي، ديك الاشكاليه اللي مطروحه في داك السؤال الحجاجي، ولا تعريف عام بلو سوجي اللي هو قدامي. زائد بيان سور كنعطي وجهة النظر الرئيسية ديالي حول الموضوع، كنعطيها في المقدمة. زائد دونك ان ليان دو باساج. شنو قصدت بلو ليان دو باساج؟ لو ليان دو باساج كنقصد به هو داك القنطرة اللي غتمكنني انني ندوز بشكل سلس من المقدمة نحو العرض. الوغ هنايا في لانتروداكسيون كما كتلاحظوا حطيت لكم ثلاثه ديال لي كولور. دونك لا بروميير كولور كنقصد بها لا ديفينيسيون، لا دوزيام كولور كنقصد بها le point de vue personnel, et la troisième couleur هي le lien de passage. Alors بالنسبة l'introduction, rappelons que la justice a déjà condamné un bon nombre de personnes à la peine de mort. يعني للتذكير قد قامت العدالة بالحكم على بزاف ديال الناس بعقوبة الإعدام. Exécutant ainsi plusieurs individus sous prétexte que la mort، يعني وهذا الحكم هذا به عدمنا بزاف ديال الناس، وحنا كنقولوا عدمناهم وحنا كنقولوا que la mort était la meilleure façon de maîtriser la criminalité. عدمناهم ولا حكمنا عليهم بالإعدام وحنا كنقولوا بأن هذا الحكم هذا هو أحسن وسيلة من أجل السيطرة على معدل الجريمه ولا على الجريمه بشكل خاص. دونك هذه واحد التوطئه ولا واحد المقدمه بسيطه باش اننا غنقولوا لهذاك المصحح فوالا راني غادي نهضر على لا بين دو مور. هنا غادي يجي الراي الشخصي ديالي، ودائما الراي الشخصي ديالي كنبداه بان كونيكتور كي مونتر كو سي ان بوين دو فيو. تعملت بيرسونيلمون داكوغ. Donc personnellement, je pense que le système judiciaire doit abolir la peine de mort définitivement. يعني بالنسبة لي كنظن بأنه ولا كنعتقد بأن النظام القضائي خاصو يلغي بشكل دونك لا رجعة فيه عقوبة الإعدام. دونك لو فيرب abolir هو لو فيرب annuler la peine de mort définitivement، يعني بشكل لا رجعة فيه بشكل نهائي.
دونك هنايا كنكون ساليت لو بوين دو فيو بيرسونيل ديالي جو لي فورمولي خصني ندير ان لين دو باساج لو لين دو باساج قلت لكم كيكون سو فورم ديال اون فراز انتروغاتيف ولا سو فورم دون فراز ديكلاراتيف هنا درتو سو فورم دون فراز انتروغاتيف Pourquoi alors j'opte pour un tel point de vue donc لماذا إذن أتخذ رأيا مماثلا دونك هاد الإجابة ديال هاد السؤال هذا هو بيان سور العرض اللي غادي نطريطيو فيه دابا لي زارغومون ديالنا اللي بهم غادي نجاوبوا ولا بهم غادي ناكدوا علاش اون دوا ابولير لا بين دو مور ندوزو دابا نشوفوا لو ديفلوبمون فوالا دونك غندوزو لو ديفلوبمون اختاريت لكم فيه ثلاثه ديال لي زارغومون دائما كنحي لكم على الدرس ديال المنهجيه كتابه لانتروداكسيون اكريت دايوغ ها هو غادي يبان عندكم الفوق دابا النيس دونك غادي تبان اللي باقي ما قراش يكليكي على لو لين اللي كيبان الفوق ويمشي يعاود يقراه دونك كنبدا بان كونيكتور لوجيك دو كلاسمون يعني كنبدا باداه اللي كتفيد الترتيب هنا بديت دو بريم ابور داكوغ دونك دو بريم ابور ولا دابور بحال دونك مي دو بريم ابور كتجي في الشكل ديالها احسن وافضل دونك دو بريم ابور جو كخوا كو لو سيستيم جوديسيير اي ديفايون دونك كنعتقد بان هناك اختلالات في النظام القضائي et qu'il peut s'y glisser quelques erreurs وهذا الشيء كيخليه انه مره يطيح في اخطاء دونك النظام القضائي فيه انسان والانسان معرض للخطا وبالتالي هذا النظام القضائي هذا مره كيقدر يغلط دونك دوبي توجور يعني منذ القدم il y a eu beaucoup trop d'erreurs دونك كانوا وقعوا بزاف ديال الاخطاء اللي من خلال هذه الاخطاء هذه قمنا بالحكم دونك كوندانون دي زاكوزي ا اون مور حكمنا عليهم بالموت حكمنا على ناس متهمين بالموت qui ne méritaient point اللي ما كانوش كيستحقوها يعني انهم كانوا دي بيرسون انوسونت كانوا ناس اللي هما ابرياء واخا هكاك حكمنا عليهم بالاعدام دونك هذا هو لارغومون الاول ديالي علاش il faut abolir la peine de mort لان tout simplement le système judiciaire est défaillant ونقدروا اننا نطيحوا في quelques erreurs دونك ليكزامبل دائما كما قلت كنبدا بان كونيكتور ديكسبليكاسيون هنايا الكونيكتور ديكسبليكاسيون جاي درت هو اون افي هذا ليكزامبل اللي غيكون هنا غيكون عباره على شرح ديال هاد لارغومون هذا ولا حاله خاصه ديال هاد لارغومون هذا دونك اون افي il est arrivé quelquefois qu'après l'exécution بحال من مره عمر ما عدمنا واحد الانسان اللي كنا كنقولوا بانه متهم le vrai meurtrier venait se livrer et avouer son crime القاتل ولا المجرم الحقيقي كيجي وكيعترف بالجريمه ديالو مور ما كنكونوا صافي عدمنا هذاك اللي حكمنا عليه في ذاك الجريمه هذيك دونك بور لوكيل ان انوسون ايتي اكزيكوتي دونك يجي وكيعترف بالجريمه اللي من اجلها قمنا بالاعدام ديال واحد الانسان اللي هو بريء دونك وهذه الحاله هذه هي حاله كما قلنا خاصه ديال هذه الحاله العامه اللي هنايا داكوغ وبالتالي هذا سي ان اكزامبل ديال هاد لارغومون هادو انا قسمتهم ما كيخصش يكون بيناتهم اسباس دونك فو ميو اننا نكتبوهم في ان سول باراغراف ملاصقين وهذه مور هذه مي قسمتهم لكم غير باش نفرقوا ما بين لارغومون ما بين ليكزامبل ديالو دونك هذا هو لو بروميير ارغومون اللي نقدروا نستعملوا بيان سور كما قلنا بان كاين اون ديفايونس او نيفو دو سيستيم جوديسيير او دي فوا اون بو exécuter des personnes innocentes غندوزو دابا غنشوفوا l'argument الثاني alors بالنسبه لو دوزيام argument de ce sujet donc اختاريت نقول بان en deuxième lieu دائما regardez je commence par un connecteur de classement اللي هنايا كيعبر على الرتبه الثانيه L'homme n'est pas parfait pour décider de la mort d'un autre يعني الانسان ما عندوش داك القدره وداك الاهليه باش انه يحكم على انسان واحد اخر بالموت et le priver de sa vie sous prétexte de la justice ويحرموا من الحياه ديالو تحت حجه العداله دونك اي انسان كما بغى يكون فوق الارض ما عندوش الحق انه ياخذ الحياه ديال انسان واحد اخر ولو كان باغي يطبق العداله كما كتلاحظوا معايا هنايا قلت autrement dit le droit de vie et de mort n'appartiennent qu'à Dieu يعني أن الحق في الموت وفي الحياة الله سبحانه وتعالى هو الوحيد اللي عنده هذا الحق هذا وعنده القرار فيه car dans le cas de la peine de mort يعني علاش لأن في الحالة ديال حكم الإعدام l'erreur judiciaire est irréparable الخطأ القضائي فهو غير قابل للإصلاح وبالتالي إلا مشينا حتى غلطنا وقتلنا واحد الإنسان اللي هو
بريء ما غاديش نقدروا اننا نعاودوا نردوه للحياه. وهذا هو لارغومون نيميرو 2. دابا غندوزو نشوفوا لارغومون الثالث. فينالمون دونك دائما كنبدا كما قلت لكم بان كونيكتور لوجيك دو كلاسمون، هنايا كيعبر على انه اخر كونيكتور ولا اخر ارغومون غادي نستعملو. Il est certain que la peine de mort ne fait pas peur aux criminels. يعني بالتأكيد أن عقوبة الإعدام ما كتخلعش المجرمين. D'où le taux élevé de la criminalité malgré l'application de la peine de mort. هادشي كيبان انطلاقا مناش من المعدل العالي، دونك لو طو هو المعدل، لو طو élevé de la criminalité المعدل العالي ديال الجريمة malgré l'application de la peine de mort depuis longtemps، يعني على الرغم من تطبيق حكم الإعدام منذ القدم. دونك هذا سي ان ارغيومون دونك حتى هو اسي سوليد. كما قلت لكم في الدرس الا باقيين عاقلين كنقبط لي زارغيومون ديالي كنستفهم بثلاثه، كنستعمل اضعفهم في الاول، اللي اكثر منه شويه هو الثاني، واحسنهم كنخليه هو الثالث، لان اخر حاجه كتبقى ولا اخر انطباع كيبقى عند القارئ هو اخر حاجه قراها، يعني خصني نسالي بشي حاجه اللي تكون قويه في المعنى ديالها. دونك اون اوتر هنايا اكزومبل plusieurs personnes ont commis des crimes de sang، يعني بزاف ديال الناس ارتكبوا جرائم داميه اون ساشون كيل ريسكي لا بين دو مور، وما عارفين بان داك الجريمه العقوبه ديالها هي لا بين دو مور. واخا هكاك هاد المعرفه ديالهم بهاد العقوبه هادي ما منعتهمش من ارتكاب الجريمه، وبالتالي لا بين دو مور نو با اون سوليوشن بور ميتريزي لا كريميناليتي. دابا وصلنا لا كونكلوزيون. شنو كندير في لا كونكلوزيون؟ في لا كونكلوزيون تو سامبلومون كنحاول انني نذكر لي زارغومون اللي هضرت عليهم بشكل اللي هو فضفاض، وكنعطي وكنقول بان هذا الشيء علاش انا على حق. دونك درت هنايا عاوتاني ان كونيكتور ديال لا كونكلوزيون بور كونكلور، يعني من اجل الختم. لا بين دو مور نو بو امبيشي ان كريمينال دو بيربيتري ان كريم، يعني ان عقوبه الاعدام ما كتمنعش المجرمين انهم يرتكبوا الجرائم ديالهم. دونك وهذا هو اللي هضرت عليه في لارغيومون نيميرو 3. Et on peut pas priver quelqu'un de son droit de vie، وما نقدروش اننا نحيدو لشي واحد الحق ديالو في الحياه. دو لا نيسيسيتي d'abolir la peine de mort، هادشي علاش خصنا اننا نلغيو عقوبه الاعدام. et laisser la chance au criminel de repentir، ونخليو الفرصه لهاد المجرمين باش انهم يتوبوا. هكا غادي نكون قلت للمصحح انني على صواب، وهذا هو الدور ديال الخاتمه كما شفنا في الدرس السابق اللي دائما كنقول لكم ارجعوا تفرجوا فيه. الدور ديال الخاتمه هو انني كنذكر بلي بوين فور ديال لو تكست ديالي، يعني بنقاط القوه ديال لو تكست ديالي، وانطلاقا من هاد لي بوين فور هادو كنقول للناس اللي كيقراوه هاد الشيء علاش انا اختاريت هاد الراي الشخصي، وكيكون هذا كجواب لداك لا كيسيون اللي كتكون هي لين دو باساج اللي درنا في المقدمه اللي كانت بوركوا لو شوا دان تيل بوين دو في، يعني انا على صواب باختياري لهاد الراي هذا كما شفتيو. الوغ هكا غادي نكونوا تطرقنا لجميع الجوانب الخاصه بهذا لو سوجي والطريقه ديال لو تريتمون ديالو، كيفاش انني نقدر انني نكتبو هذا لو سوجي. هذا يقدر يتحط كو سوا بالنسبه للناس اللي غيختاروا اونتيغون، كو سوا بالناس اللي غادي يختاروا لو ديرني جور دان كونداني، بحيث كيتعتبر موضوع اساسي في الكتابين معا. الى عندكم دي كيسيون بيان سور نيزيتي با لي ليسي سور لي كومونتير. الى بغيتو تواصلوا معايا ممكن انكم ترجعوا لا فيديو ديال تصحيح الامتحان الجهوي الاخير، غتلقاو فيها الرقم ديالي اللي من خلاله تقدروا تواصلوا معايا سور واتساب. هنايا كنكونوا وصلنا للنهايه ديال هاد لا فيديو هادي. Pour ma part, je vous remercie d'avoir suivi cette vidéo. Je vous dis à la prochaine. Salam alaikum.